السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا لا فيديو ديال اليوم. كنبغي نرحب بالناس الجداد، وكنشكركم بزاف على الدعم ديالكم اللي بلا بكم ما يمكنش القناه تستمر. شكرا بزاف، وكنبغي نعتذر لكم على الغياب ديالي الطويل، نظرا اللي كنت كنعاني من واحد الوعكه صحيه. الحمد لله دابا. اليوم ان شاء الله غنهضروا على واحد السيرو اللي ممكن ياخذوه حتى الناس اللي مرضى بالسكري، ما كاين حتى شي مشكل. كيتكون من مستخلصات نباتيه طبيه. غنهضروا على السيرو وعلى الفانيد. الفانيد كيصلح المشكل ديال التهاب الحلق والحنجره، وبالنسبه للسيرو كيصلح التهاب القصبه الهوائيه، الكحه، النخيمه، يعني البلغم اللي كيكون معمر الصدر. كيصلح بزاف د الحوايج، ماشي غير التنخيمه، حتى الكحه الناشفه. نبداو على بركه الله. السيرو هو هذا اونغويكس سيرو سون سكر، بلا سكر، سون الكول، ما فيش الكول. مستخلصات طبيعيه. كيتكون اهم حاجه كيتكون من الكاليبتوس ومن بروبوليس اللي معروف بزاف من المنافع ديالو الصحيه. والوكاليبتوس حتى هو راه معروف تبارك الله، يعني من الخاصيات ديالو بزاف د الحوايج انه. وكاينين اعشاب طبيه اخرين مكون منهم هاد السيرو هذا ما كاين حتى مشكل الا خداوه الناس مرضى السكري، ما غيكون عندهم حتى شي مشكل الا خداوه. والناس اللي حتى هما كيديروا حميه من السكر، زوين، كيرطب البلغم، كينظف الصدر من دوك التنخيمات، وكيهدأ القصبه الهوائيه من داك التهيجات اللي كيجعلوا الانسان انه يبقى يكح بزاف. هاد السيرو هذا صالح للاطفال فوق من 5 سنين. ياخذوا معلقه صغيره مورا الماكله 3 المرات في النهار. نتمنى يكون كيبان لكم هاد السيرو. ياخذوا معلقه صغيره مورا الماكله 3 المرات في النهار. الناس الكبار البالغين ياخذوا معلقه كبيره مورا الماكله 3 المرات في النهار. ملي يجيو ينعسوا يتبعوا حتى تولي الحاله ديالتهم مزيانه. هاد السيرو فيه جوج ديال الاشكال. كاين الشكل الصغير اللي فيه 125 مل هو هذا، وكاين الشكل الكبير اللي فيه 250 مل. دابا نحط لكم الاثمنه ديالهم في صندوق الوصف. هذا كيدير 59 درهم ونص. مزيان للكحه. بالنسبه للناس مرضى السكري من الاحسن ياخذوا هذا السيرو هذا، ما ياخذوش شي سيرو اخر اللي يقدر يكون فيه واحد النسبه ديال السكروز. بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الالتهاب ديال الحلق والحنجره، كيمشي ليهم الصوت، كتجيهم ديك البحه، كيحسوا بداك التحرزيزه عندهم في الحلق ديالهم، داك الالتهاب. كاين هذا الفانيد هذا اونغويك، حتى هو نفس لاغام. هذا كيتكون من لا فيتامين سي اللي معروف كيهز المناعه، من نبته الايكيناسيا اللي معروفه كتهز المناعه بزاف ومضاده للفيروسات، بزاف ديال الحوايج. البروبوليس اللي معروف الخاصيه ديال المهدئه ديالو وبزاف د المنافع ديالو، حتى هو كيهز المناعه، يخدم على بزاف د الحوايج. كاين جينجومبر، سكينجبير معروف حتى هو النزلات ديال البرد. بزاف ديال مكونات اللي كلهم كيخدموا كيهزوا المناعه، كيعطيو واحد الفعاليه مزيانه. هاد الفانيد هذا الاقراص هادو كيتمصوا بحال الحلوى، في 10 ديال الاقراص. حتى هو بلا سكر، يعني مريض السكر ممكن ياخذوه، ما كاينش حتى شي ضرر. ياخذوا حبه يديروها في الفم ديالهم، يخليوها كتذوب حتى ل4 المرات في النهار، ما كاينش حتى شي مشكل. كنتمنى الشفاء الجميع، والله يشافي الجميع ويرفع علينا هذا الوباء هذا، والمزيد من الحذر ومن التدابير الوقائيه باش نتجاوزوا هذه المرحله. وشكرا لكم على المتابعه. الى عجبكم هذا الفيديو هذا ما تنساوناش من جيم ومن بارطاج باش تعمل فائده. شكرا لكم.